آخر قطعة جبتها لبيتي وقلت لازم خبركم عنها، المكنسة الجديدة من Bissell Power Clean Fur Guard. الصراحة ما توقعت قوتها أبدا، أكثر من 100 دقيقة تنظيف بدون أسلاك، يعني بتكنسي البيت كله بمرة واحدة بدون ما توقفي وتشحنيها. وأكثر شيء عجبني فيها إنه بتوقف لحالها، يعني بتحطيها بأي زاوية وما بتوقع أبدا. خلونا نشوف أدائها مع بعض. الصراحة كتير سلسة بالحركة وخفيفة، وأحلى شيء إنه بتدخل تحت الكنبات. قوة الشفط فيها كتير رائعة، كتير عجبني تنظيفها بكل سهولة، بتشيل كل الأوساخ من على الأرض. وشغلة كتير حلوة عجبتني إنه فيها إضاءة من قدام بتبين الغبرة 7 مرات أكتر، يعني ما ببقى شيء متخبي. وكمان بتشتغل على السجاد مو بس الأرضيات بكل سهولة. وبيجي معها هي كمان الفرشاية الصغيرة، مريحة كتير لتنظيف الكنبات، بكل سهولة بتركبوها. وهي الأداة رائعة للناس يلي عندهم حيوانات أليفة بالبيت مثل القطط، لأنه بتشيل الوبر والشعر بكل سهولة. وعلى فكرة الفراشي كلها ما بتتعقد ولا بتلف شعر، تقنية عن جد مريحة كتير. والقطعة المفضلة عندي أنا هي البوري الصغير يلي بيجي معه فرشاية، رائع لإزالة الغبار بالأماكن الضيقة أو بالمناطق يلي صعب توصلوا لها بسهولة. وعلى فكرة هالأدوات رائعة لتنظيف السيارة، الفرشاية الصغيرة والكبيرة بتنزلوها معكم وب5 دقايق بتتكنس معكم السيارة كلها. ومثل ما شايفين تفضية الخزان من الأوساخ عملية كتير سهلة، بتشيلوا بتكبوا الوسخ ودغري بترجعوه على المكنسة. وكمان شغلة رائعة بيجي مع بطارية تانية، يعني إذا فضي الشحن كل اللي عليكم تعملوه تبدلوا البطاريات وتكملوا شغل. إذا بدكم مكنسة قوية خفيفة وبتسهل حياتكم هي هي.